Alors البارح وقع واحد l'événement que j'aurais aimé éviter. كنت كنتمنى هذا l'événement عمره ما يوقع. Mais je savais que ça allait venir. فهمتي parce que je suis pas bête non plus. tu vois. Ça fait quand même 15 ans تقريبا وانا في البيزنس وانا خدام في انترنت وانا كنتلاقى مع الناس بزاف. Donc t'imagines que j'ai rencontré des problèmes ou j'ai rencontré des gens à problème. هاد les gens à problème غادي نسميهم في هاد الابيزود النصابة ولا الشفاره ولا الشفيفيرين لقاش كاين شي وحدين ما يستاهلوش نسميهم شفاره فهمتي غير شفيفير باسكو داكشي اللي كيدير كيوت ماشي شي حاجه كبيره سورتو الناس اللي كيحاولوا يديروا دي بوتيت كومبين في انترنت غنعاودك على دي بوتيت ديستوار وفي الاخر ديال لا فيديو جو تو راكونت شنو وقع البارح. Par exemple, غير dernièrement, ça fait une semaine ou la 10 jours, ça fait pas très longtemps. واحد الوليد جاي يتقيد في لا فورماسيون جا كيهضر مع السي محمد في الشات اللي كاين في لو سيت فوالا قال له بغيت نشري قال له مرحبا اي تو فوالا هذا عطاه البروسيسوس قال ليه صيفط ليا لوردر دو فيرمون باش خلصتي كوم سا جو تاكتيف لا فورماسيون تو سويت باسكو حنا ما كيعجبناش واحد يخلص لا فورماسيون ونتسناو لو فيرمون تاعي يدوز ونتسناو داكشي كنبغيو نعطيوها له سور بلاص كوم سا يبروفيت دو سون تروك رابيدمون داكشي اللي شاف داك الولد داكشي اللي سمع كيس كيلا في قال له راني دوزت لك الفيرمون قال له عطيني عافاك جوستيفيكاتيف مشى غبر واحد شويه ديال الوقت ويصيفط ليه جوستيفيكاتيف ديال لابليكاسيون ديال البنكه كوم كوا داز الفيرمون كيس كيلا في باسكو هو قافز باسكو ما كيعتبرش راسو هو شفار داكوغ ما كيعتبرش راسو شفار باسكو بنادم فاش كيكون ديغيغ ان ايكران ولا فاش كيكون سور انترنت يمكن له يسرق لي كارت دو كريدي يمكن له يدير شحال من حاجه فريمون قانونيا فهمتيني خايبه كتدي للحبس ولكن ما كيعتبرش راسو شفار كيعتبر راسو قافز كيس كيلا في شد داك لوغد دو فيرمون زورو سوف كو فاش زورو دو مانيير اماتور داكشي ديال الدراري الصغار طير واحد المورسو من واحد البوان عوض درهم ما دارش درهم دار غير لاصوم الوغ كو لي زوطخ الصوم اللي كاينين قبل منها فيهم درهم المهم باينه مزوره فهمتي تشوفها تضحك سي محمد تعصب صيفطها لي في الليل قال لي منعم راه واحد كي هذا قلت ليه شوف tu sais ce que tu vas faire activer les la formation je vais lui parler pour la semaine parce que le problème quand tu prends la formation tu vas me parler فهمتي l'objectif ديال هاد لا فورماسيون كامله وديال هاد الكوتشينغ سي دو مو بارلي وغادي كنديروا لي ميتينغ وكنتشافوا ايتو وكنهضروا بوغ تاكومباني جو سي با هو شنو كيسحابوا المهم بريف حنا نبداو في بريف عاوتاني ونبدا نحسبهم il s'est inscrit دخل تري رابيدمون درت انا وياه لا ريونيون وكينهضر معاه فاش كنشوفوه سيد ولد الناس وكيهضر نقي ودري نقي زعما فريمون جو تو دي كيفاش هاد الولد يدير هاد القضيه هادي جو لوي غيان دي ما قلتلوش راك لا سرقتي لا زورتي غيان دو تو قلت ليه جو لوي انفوا ميساج قلت ليه سو اكس راه ما داش داك لو فيرمون داك شوف راه جو بونس كاين ان بروبليم افيك تا بانك sinon là je vais partir enfin vérifier il a fait le virement mais لا كيسيون كو جو مو بوز وما فهمتهاش الان ما فهمتش علاش وقع داك لو بروبليم علاش دار ديك القضيه باسكو كون طحتي في واحد اخر غادي يمكن له يشد ديك الورقه ويديها للبوليس وتصدق في حوايج اخرين باسكو باش تزور ان دوكيومون بانكير سي تري غراف فهمتيني راه ماشي زورتي ماشي راه سي با فوتوشوب راه ماشي كتلعب بشي ايماج درتي لها ترافيك بدلتي حيدتي لي سيرن ولا شي نو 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 سي تري غراف هاد القضيه كتدي للحبس انا ما غاديش نبغي نصيفط ولد صغير للحبس باسكو سي ابيغون واخا كاع يسرق لي شي حاجه ما عمري ما غنمشي نتابع شي واحد باسكو فهمتي سي ريان دو تو سي با سا لو بروبليم سا سي ان بوتي تروك صغيور هذا غير مينور هذا هو اللي كتكون غير كيوت فهمتي واحد النهار جا واحد الرواسه للمغرب ils m'ont contacté je sais pas كيفاش لقاو لو كونتاكت ديالي ils m'ont contacté صيفطوا لي ميل جاو شو on a pris le contact ils m'ont proposé un projet pour investir معاهم في واحد البيزنس وهذا alors من الطريقه باش كيهضروا جي تروفي سا ان بو بيزار فهمتي مي جو فولي الي فوار بعيني فهمتيني باسكو شحال مره كتحكم على شي واحد
ولكن فاش كتلاقاه سي با دو تو سكو tu croyais فهمتي سيتي جوست انت عندك دي tu deviens paranoïaque parfois مشيت تلاقيتهم effectivement c'est ce que je croyais هو هذاك c'était des gens ف كيفاش نقول لك هذه القضيه pour être poli c'était des gens اللي بغاو يصايبوا ان بيزنس في لاتك في التكنولوجي ولكن هما الشكل ديالهم سي دي جون اللي ما عمرهم ما شافوا لاطاك باينه لا فاصون باش كيهضروا لا فاصون باش لابسين يديه كيفاش دايرين فهمتيني المهم يديه راه ما عمرهم ما قاسوا بغيف ما بغيتش ندخل في لي ديتاي بزاف بور نو با دوني de pistes rien du tout. Ce que je veux te dire par là c'est que تلاقيت مع ناس فريمون خايبين في هذا الدومين ومالوغوزمون كاينين حتى مغاربه خايبين بزاف في البيزنس و لوبجيكتيف ديالهم هو يجيو ينصبوا عليك. اوتر بوتي بروبليم ملي كيكون عندك ان سيت اي كوميرس وهاد القضيه فريمون سا تو كونسيرن دوا ديريكتومون لي باغي دير الاي كوميرس quand tu vises des pays de l'Afrique malheureusement encore l'Afrique سبحان الله لو طو ديال الريفاند كيكون طالع عمر شي حد ما كتوصلو لا مارشانديز ولا فاش كتوصلو كيقولك ما خداماش كيس كي سباس كنوليو اون ايفيت دو سيبلي لي بيي ديال لافريك منهم ديالنا جيفيت دو سيبلي باسكو جو سي كو كاين دي جون اونيت راه لا بلوبار اونيت راه نقولك واحد 95% اونيت مزيانين عمرهم ما يدير لك شي حاجه مي كاينه واحد لا مينوريتي qui va prendre la marchandise وتقول لك ما وصلاشوش ولا تقول لك ما خداماش جوست باش كياخذها كاين دي جون كي فون سا كياخذها وكيمشي يعاود فيها يربح غير هو باش يربح لو بروبليم اللي كدير انت للناس سي كو بوكو دو سوسيتي ما كيبقاوش كيصيفطوا للمغرب منهم دو غراند سوسيتي امازون مثلا ما بغاش كاع يخدم معنا باسكو لو طو ديال الفرود طالع بزاف علي اكسبريس تا هو بوتيتر بيانتو ما يبقاش يخدم معانا دايوغ راه حيد لنا شحال من موين دو بيمون شحال من فوندور ما كيقبلش باي بال ملي كيشوفو خارج من بيي كوم سا tu fais des problèmes pour Stripe عمر سترايب ما يقبلنا باسكو فوالا عندنا لو طو ديال لا فرود تيلمون طالع كو ما عمرو ما يقبلنا لي جيت واي دو بيمون tu sais داك النهار جيتي ان تران داشتي واحد واحد لابونمون في واحد السيت ديال الاي سي او تقيت بغيت نخلص بلا كارت مغربيه ما قبلنيش ما كيعطينيش ليكسبليكاسيون علاش ما قبلنيش كون جي شونجي وخلصت بايونير قبلها ودرت ادريس امريكانيه ليكسبليكاسيون باينه ليكسبليكاسيون ما بغاش يقبل المغرب في لي كليون ديالو باسكو لو طو ديال لا فرود طالع عندنا بزاف hier encore j'étais en train de parler مع واحد السيد غادي يحل بايونير سي ان غا اونيت فهمتي ما عنده حتى شي مشكل غير بغى يحل البايونير ils l'ont rejeté اول مره كنشوف شي حد كيتروجيتا بايونير بوتيتر من هنا لقدام غادي بايونير تا هو غادي يجري علينا القضيه سا مو رون تريست فرانشمون ملي كتشوف كوميونيتي كبيره كتحاول دير خدمه مزيانه وخدمه نقيه وكيجيو دي بوتي زيليمون كي كومونسا فوتر لو بورديل وكيكحلوا السوايع على الناس كاملين الوغ باش ما نطولش عليك هاد لا فيديو جو تيكسبليك كيس كي سي باسي البارح كنت جالس ترانكيل اي جو كومونسي ا ريسيفوار دي ميساج من الناس ديال لا كوميونيتي كو جو ريميرسي فريمون اي هنا القضيه سا ما في فريمون بليزير سا ما في بليزير باسكو جو مو سوي دي كاينين دي جون اونيت في هاد البلاد وفي هاد لا كوميونيتي اللي عندنا حنايا لا بوتيت شين و جيسي دو بارطاجي هاد لي بوتيت كونيسونس اللي كنعرف هاد شي شويه ديال الحوايج كنحاول نبارطاجي معكم كاين فيهم دي جون اونيت فريمون اونيت اي سي كيلكو شوز فريمون كي ما توشي شنو جاو كيقولوا لي قالوا لي راه واحد الجروب تكريا على ودك على ودي انا كوم سي جيتي سيليبر ولا جيتي اصلا جو سوي بيرسون انا جو سوي لا جوست بور بارطاجي افيك تو دي بوتي تروك تحل الجروب بوركوا فير طلع واحد في اللايف كيهضر j'ai le live, je vais pas le partager, je vais pas le poursuivre, je vais rien faire من هادشي كامل parce que si c'est futile. اصلا انا j'aurais aimé ne jamais faire le style de vidéo parce que اصلا les vidéos que je fais j'explique des choses. ما كنبغيش
نصايب دي تروك فيهم لا نيجاتيفيتي باسكو لي تروك نيجاتيف يعني راكم عايشين فيهم النهار كامل ما عندنا ما نديرو بهم نسي دو فريمون لي بانيا شنو كيقول لهم هذاك الوليد في الجروب قال لهم غادي نتجمعوا داكور وغادي نشريو لا فورماسيون ديال منعم pour avoir Stripe. Là, la bêtise qui vient de... Ça m'a pas énervé, je savais très bien que ça allait arriver, ça, c'est pas un problème. Enfin, voilà, tu veux copier la formation, tu la diffuses, c'est pas du tout un problème, ça me dérange pas du tout. Aslan, Anna, je partage avec toi des tonnes d'informations sur YouTube, gratuites. La formation, on fait des vidéos, on fait des trucs, les kainines sur Internet. J'ai pas inventé la roue, tu vois. L'intérêt de la formation, c'est le coaching, فهمتي؟ C'est-à-dire que ملي كيوصلوا للناس لواحد ليتاب كروسيال c'est-à-dire فاش كيلونسي لا بوبليسيتي وما كتخدملوش ولا فاش كيكون ان بروبليم دو كونفرسيون ولا فاش كيكون مثلا il veut créer Stripe ولا il veut soumettre son site Stripe je suis là pour l'aider parce que c'est واحد الحاجه اللي كدار au cas par cas parce que Stripe ماشي غير كيجيو وغي accepter le site ديالك qui va vérifier ton site كيشوف واش tu respectes certaines choses et donc les choses كيتبدلوا مع الوقت donc premièrement هادوك الحوايج انا ما نديرهمش تماك parce que c'est des trucs qui changent je vais pas à chaque fois rechanger la chose tu vois donc chaque personne كتبغي دوز السترايب je suis là avec elle je l'accompagne c'est-à-dire on est en train de créer les trucs ensemble مع à distance انا وياه d'accord كنشوف l'écran ديالو même s'il voulait enregistrer راه غادي نشوفو كيسجل tu vois ça serait bête واصلا واخا يسجل ça sert à rien parce que qu'il y a des étapes bref ما غاديش ندخل في هذه التفاصيل الخاويه je suis là juste pour t'expliquer هذا donc هذاك اللي بغى يجمع الفلوس ديال الناس قال لك غادي يديروا 100 درهم لواحد باش يتجمعوا 30 واحد يشريوها مالكم كتشريو مايكروسوفت ولا نتفليكس c'est incroyable Donc déjà de 1 هذاك اللي غادي يجمع الفلوس ديال دوك الناس il va se retrouver face à un problème انا كنقول ليه انا غير هو بقى فيا بيرسونيلمون بقى فيا باسكو الا شديتي الفلوس ديال الناس وكيسحابك غادي تشري لا فورماسيون غادي تشريها بيان سور باسكو غادي تجي عند سي محمد غادي تعطي ليه غادي يبيعها لك tu vas la recevoir tu vas télécharger les vidéos quand tu vas télécharger les vidéos ou là quand tu vas partager le login ديالك شنو غادي يوقع premièrement غادي نعيق بك parce que comme je t'ai dit في الاول de la vidéo c'est mon business quand même فهمتيني je travaille sur internet depuis des années j'ai même lancé une société de sécurité internet en 2011 mon boulot c'est de sécuriser les serveurs فهمتي c'est de sécuriser les sites c'est de sécuriser les signatures parce que كاين des gens qui signent des documents sur internet on sécurise داكشي كامل هذيك خدمتنا c'est-à-dire que انت ملي غادي تكونيكتاو بزاف ديال لي زادريس اي بي معاك كيسكو فا فير حنايا غادي نسدو لو كونت تو سامبلومون لوتر بروبليم هذاك اللي شرا باسكو فاش غادي يشري بسميتو ملي كيصيفط الفيرمون راه كيصيفطو بسميتو مالو غادي يزور هذيك دونك غادي نعرفو شكون هو هذاك فلان اللي شرا وشكون هو داك فلان اللي خرج لا فورماسيون ديك الساعه كيسكو بو فير on peut le poursuivre شي راه كاين الا مشيتي لاي كوميساريه دابا كبيره في شي مدينه راه عندهم واحد لا سيلول سبيسيال ديال لي كريم انترنت دونك جو بو الي ديبوزي بلانت ويجيبوه حتى للرباط tu veux éviter ça tu n'as pas envie de faire وانا ما غاديش نديرها je vois parce que l'objectif ديالي فاش صايبت هاد لا chaîne c'est de partager le savoir donc même si tu le fais ça me dérange pas du tout fais-le hein, ça me dérange pas راه كاع لي فورماسيون الناس خارجين ça me dérange pas du tout غير يديرها هادي ماشي ما ندير والو تشوا غادي يشوفك ولا غير فيك ماشي البروبليم اللي غادي يوقع لك انت باسكو ملي ملي غتاخذ لا فورماسيون فوالا انت بوتيت غادي تقاد لك ستايب ولكن الاخرين ما يتقاد لهم ستايب 30 واحد كيغوت راه ما سهلاش فريمون صعيبه بزاف دونك سي موا جو ديبوز با بلانت يقدروا هما يديبوزيو بلانت فهمتينا راه خونا نصب علينا دالنا 100 درهم ولا 200 درهم ما عرفت شحال بكم غتفرضوا et ça va te poser des problèmes vraiment et je sais très bien que les gens qui font ça ne se considèrent pas comme Shfara ni comme Saba et à la limite فهمتي كيبقاو فيا شوف ils se considèrent comme قافز
بحال هذاك الولد ديال سيلك رود، الا عرفتو القصه ديال سيلك رود شنو وقع. سيلك رود غنكتبها لك هنايا. سي ان جون تري انتيليجون qui a créé واحد لو سيت كيبيع فيه تو سكي إليغال في الدارك ويب. راه tu peux aller taper سيلك رود وغتطلعوا لك القصص ديالو. الوغ في الاول كانت عنده واحد لا بوليتيك. البوليتيك سيتي دو vendre des trucs illégaux ولكن اللي كيضروا جوست ديك لا بيرسون، tu vois. مثلا لي دروغ مثلا كيضروا غير ديك لا بيرسون. بور لوي سيتي نورمال داكسيدي على دروغ، فهمتي؟ نورمال العقل ديالو هكاك داير. سي illégal il le fait. كان في الدارك ويب il a fait beaucoup d'argent. واحد النهار داكشي ديالو بدا كيزيد. في الاول il était juste comme ça، المهم كيقلبوا عليه الاف بي اي وداكشي كامل. ولكن نهار فريمون ناضوا ليه ديال بصح هي فاش il a commencé à vendre بنادم. Je ne rentre pas dans les histoires. أنا غير pour t'expliquer que quand tu es derrière l'écran كيسحبك راك ما كدير والو، ولكن en réalité راك tu fais des choses très graves اللي يمكن لهم يديوك لشي حوايج فريمون خايبين. Donc vraiment j'espère de tout cœur que فهمتي غير تراجعوا راسكم. هاد الناس اللي كيديروا هاد القضيه غير يراجعوا راسهم هما، باسكو ملي كتبقى تخدم هاد لي تكنيك tu penses زعما arriver لدي تروك راه tu vas arriver à rien du tout. لو بلوز امبورطون هو تخدم دو مانيير اونيت. سي فري كو فاش كتخدم دو مانيير اونيت كيبان لك لو طون طويل، مي quand tu proposes شي حاجه مزيانه لتي كليون، quand tu proposes واحد لا فري فالور اجوتي، quand tu proposes vraiment un bon produit، ما يمكنش ما تكونش عندك لا كرواسونس. لا كرواسونس غير تكون، il faut juste être patient. D'accord. Donc très bon week-end, à très bientôt les amis, ciao.